الله يرحم لكم الوالدين، Google Photos راه خطر هذاك Google Photos. والله يرحم واحد اللعيبة بحال اليوم، واحد السيد داز معايا، السيد باغي حماق، قال لك اسيدي كاينين الناس كيبقاو يصيفطوا، تيهددوه، يديروا ليه التهديد وكيصيفطوا لمرتو، كيصيفطوا لعائلته، كيصيفطوا هذا. اش كيتصيفطوا؟ قال لك المشكلة كيصيفطوا لي تصاور دياولي، فيديوهات دياولي قدام. قال لي هاد الناس تعرفوا كل شيء عليا، قال لي les emails، قال لي من وامر التليفون حتى هما تيعرفوهم. السيد بغى يحماق. قلتوا الاخوان، قلنا لكم الاخوان مئات المرات، الله يجازيكم بخير، داك Google Photos حيدوه. Google Photos، سيروا دخلوا ل Google Photos. دابا السيد عنده داك الشيء من 2013 في Google Photos، هما مهاكين ليه ال Gmail وكيهزوا ليه داك الشيء من Google Photos ليه، وتيهزوا هذاك الشيء وكيبارطاجيوه. وللاشاره ماشي Google Photos، بحال دابا النوامر عندك، الا مشيتي كتبتي Google Contacts، كاع النوامر اللي عندك في التليفون غتلقاهم في هذاك Google Contacts. الله يجازيكم بالخير مرة اخرى، الله يرحم لكم الوالدين، Google Photos راه خطر هذاك Google Photos، حيت الا مشى هكا لك ال Gmail راه كيدخل بنادم التصاور ديالك ويقدر يهزهم لك. وكذلك ماشي غير تصاورك، راه حتى عندك حتى مسالة ديال الارقام الهاتفية وهذا. المهم حنا الشاهد هنا عندنا هنا هو انه شي فيديوهات عنده هو قدام وشي حاجة قديم، وكان يرتكب بعض الحماقات عندما كان صغيرا، واصبح الان يشكل له خطوره، وهو الان عنده واحد ال situation معينة. والله يرحم لكم الوالدين، خذوا ثاني الناس اللي ما عمرهم سمعوا بهذا Google Photos، سيروا ل Google Photos، سوبريميو دوك التصاور والفيديوهات ديالكم، دير لكم شي مشكل.